احلى تشكيله للجريكانات للتخييم ورحلاتك عندنا من ماركة نيتشر هايك لحد ماركات الاخرى، ماركات المحلية. عندنا جريكانات شفاف، خمس تصاميم مختلفه، تقدرون تخلون بيه لبن، عصير، مي، اي شيء ببالك. شفاف وكلش حلو. عندنا من قياس 5 لتر لحد 26 لتر. عندنا همين لون صحراوي، ما شاء الله تصميمه كلش حلو. عندنا همين نوعية على شكل برميل، يعني شوفوا التصميم كلش حلو وظريف. وهم عنده صابون سائل من فوق، خرطوم، حنفية، شيء مرتب. عندنا هاي نوعية همين من جوا عنده حنفية. كل هذا في واحد. وهم ماركة نيتشر هايك، تصميم أوروبي. شوفوا وياي الحنفية بهي الشكل. متوفر لونين، عندنا صحراوي وزيتوني، ومتوفر قياسين، عندنا 12 لتر و20 لتر، 20 لتر وهم 12 لتر، يعني متوفر قياسات اللي يناسبك. لمعرفة السعر راسلونا واحنا بخدمتكم، وعندنا بعد سوالف اخرى لرحلاتك وللتخييم، وحياكم الله.